في كتير ناس بيجوا لعنا على العيادة كرمال مشكلة الشخير يلي بتزعج أكتر شي الشخص اللي بيكون مع المريض بالأوضة. الشخير لازم نعرف أنه أغلبية الأوقات يعني بأكثر من 80% بالحالات ناتج من تضيق نسبي بالبلعوم، وبهيدي الحالة بدنا نتأكد أنه الشخير ما بيتزامن مع تقطيش بالنفس أو سليب أبنيا، اللي هي ما بتعود شغلة مزعجة للشخص اللي حد المريض، إنما شغلة مضرة للمريض. ب 15 ل 20% بالحالات الشخير ناتج من تضيق بالمنخار، وهون كمان لازم نعرف نحدد السبب يلي عم بيسبب هالتضيق بالمنخار وينتج شخير. وكمان لازم نعرف انه التضيق بالمنخار صحيح ممكن يسبب شخير، ولكن مبدئيا ما بيسبب تقطيش بالنفس او ابنية. لهالسبب اذا عم بتعانوا من حالة شخير مع او بلا تقطيش ضروري تعينوا طبيب مختص.